ده ريموت تكييف فريش، وخليني اشرح لك كل زرار فيه عشان تعرف تستخدمه باحسن استفاده. اول زرار هو الاون والاوف، وده بيشغل او بيوقف التكييف بالكامل. تاني زرار هو زرار المود، وده اللي بنختار منه وضع التشغيل دلوقتي، زي وضع الاوتو مثلا اللي بيخلي التكييف يختار احسن درجه حراره للوقت الحالي. وتاني مود هو مود الكول، وده للتبريد. تالت مود هو الدراي، وده عشان تقليل الرطوبه. ورابع مود هو الهيت، وده عشان نخلي الجهاز يشتغل بارد او سخن. وخامس وضع هو الفان، وده طبعا للمروحه بس. وطبعا عندنا السهمين فوق او تحت، وده عشان نزود او نقلل درجه الحراره على حسب راحتك. وهقول لك على معلومه بسيطه كمان، زرار الفان تقدر تحدد منه سرعه دفع الهواء، سواء منخفض متوسط او عالي او اوتوماتيك. وكمان من خلال زرار سوينج نقدر نحرك الريش عشان نوزع الهواء فوق او تحت. وفي بعض الموديلات بيبقى فيه تحكم جانبي كمان. وكمان زرار التربو، ده لما تحتاج تبريد سريع في وقت قليل. وكمان مهم جدا ما ننساش زرار الايكو، وده اللي بيبقى فيه وضع التوفير عشان نقلل استهلاك الكهرباء. وكمان زرار التايمر تقدر تحدد بيه التكييف يقفل او يفتح بعد مده معينه. وزرار الليد ده اللي تقدر منه تتحكم في اضاءه شاشه التكييف. وزرار فولو مي او في بعض الريموتات بيبقى اسمه اي فيل، الميزه دي بتخلي التكييف يقيس حراره المكان بس من خلال الريموت نفسه. يعني لو قاعد في اخر الاوضه التبريد هيبقى مظبوط عندك انت. في موديلات فريش الانفرتر في كمان سيلف كلين، ودي خاصيه تنظيف ذاتي للوحده الداخليه. وكمان خاصيه البلازما، وده نظام الايونيزر عند فريش بيساعد في تنقيه الهواء من الروائح والبكتيريا. ولو عندك اطفال في البيت تقدر تفعل قفل الاطفال عن طريق الضغط على السهم فوق وتحت مع بعض لحد ما يظهر رمز القفل على الشاشه. كده انت بتستخدم ريموت فريش بكل امكانياته من غير ما تسيب ميزه مش مستغلها. وفانزا عارفين اللي نفسك فيه.